ضايقت، بس انه خلص نيفين روقي شوي. اكثر وحده هي وادم صراحه كانوا كثير، كلهم صراحه كلهم كانوا زعلانين. في كثير ناس ما، حتى انا ما بكيت. انا دائما في لحظه الصدمه ما ببكي انا. صح. بيجيني الصدمه. بس انت كنت مصدومه، يعني كنت بلحظتها. انا مش، انا حتى جربت اخذ قوه منك اذا انتبهتي. انا ما كتير ضايقت، لانه ما بدي هالقد اتضايق قدامك، لانه بعرف انه ما بدي اياك تتاثري، ونحن قبل بليله اصلا بكينا صراحه. صح. يعني انا حبيت على فكره طلوعي، كان كتير حلو صراحه. عرفتي هيك كان حزين وفي نفس الوقت يعني هيك راقي. صح. يعني هيدا جوجو، هيدا اللي بيلبق لك يا عمري. يا عمري انت دموعك غاليه، ودموع غاليين. الدموع بتاع البنات كلهم غاليين صراحه. حتى البنات بعثوا لي اليوم انهم قاعدين يبكوا. وصراحه لا الحلقه اليوم كانت مؤثره بشكل مو طبيعي. حطوا لك اللقطات انه انت كيف كنت وبلشت من الاول للاخر. ايه ما هو هذا بقول لك لقطه مؤثره كثير. اخ ما بعرف، انا بدي اسال ادم شو وضعه. لا انت جايه تنكشيني هون ولا ايش؟ شو فيك يا نيفين؟ ما قبل شوي كنا بنتكلم بالتليفون. انت قلتي لي انه انت اكثر شيء انت وادم، فانا جيت اقول لك ايه ادم، انه ايه ادم كثير تضايق. انت بدك تنكشيني؟ ايه يا عمرو ثانك يو. شكرا كثير. نشوف بدل الاسم منى، صح؟ منى واسماء وباربي. ثانك يو لكم بنات كلكم والله شكرا. نيفين انت بتعرفي انه ادم وانتي ودانا وميا وطارق وسامي كنتوا اكثر ناس يعني قريبين لي. يعني ادم كان يعني شخص معايا وكنت بحبه، وكانت علاقه كثير حلوه، وانتوا كنتوا اصحابي واخواتي. ف ايش حقول؟ هو النصيب. هو يعني عشان اختصرها في كلمه، ممكن البعد بيخلق شوي مشاكل. صح يا عمرو شكرا. حتى البعد بيعمل كثير مشاكل، مش بس شويه، بيعمل كثير. اكيد بيعمل جفا وجدان. يعني مش زي الانسان اللي بتقابليه كل يوم وانت في نفس، ان شاء الله تكونوا في نفس الدوله، مش حتى في نفس الدوله، ممكن تسافري انت عنده، فهو في دوله وانا في دوله، وانا حياتي في غير، وهو بيخطط حياته بطريقه مختلفه. فما عرفت يعني كيف اقول. مظبوط. هذا كثير غالي. ثانك يو يا عمرو انت والله شكرا. هذه ثاني جوله كانت مع طارق ذاك اليوم، وانت تضلي تتذكري نبيل كنا ضلنا صغيره كده في الصوره، وانت يا اما انت تكبري في الصوره يا اما انا قاعده عم شوف شيء هون عم بيروح بطل عم ببين عندي شيء انا. شو ما شاء الله وينكم؟ خلاص الليله ليلتي. طبعا يا عمري، يا عمري يا حبيبي. فشو حقول لك، انا اليوم متاثره والله، بس قلت خليني اطلع شويه يعني اتكلم مع حبايبي. ما لازم، ما حنتركك تتاثري. لا انت بتعرفي محبه الناس لإلك جوجو. ايه الحمد لله عن جد. هذه المحبه انا ما